السلام عليكم، الله يسعد اوقاتكم. اجى موعد الحلقة الأهم. بطاطا باخا ببلد فيها سياح بأعداد هائلة بكل سهولة، ممكن الواحد يوقع فخ بكل شارع. بالنسبة للمطاعم بهاي الحلقة رح أعطي الملخص الكامل لأفضل مطاعم وأنواع أكل ممكن الواحد يأكلها في برشلونة. رح نبدأ جولتنا مع هوفمان، واحد من أرقى الأماكن اللي بيقدموا المخبوزات والحلويات، وعندهم مدرسة على مستوى عالي جدا. الكورسات عندهم بتوصل ل 30,000 يورو. إذا أول الشغلات رح ناخدها من هون من الهوفمان، الماسكربوني كرواسون. بيعرف الماسكربوني هي شوي هيك بيجي التكستشر تبعها زي الفيلادلفيا، لكن هي بتستخدم في الحلويات، زي أشهر شيء بتستخدم في التيراميسو. أشهر كرواسون الناس بتعرفها هون من الهوفمان. خلينا نطلع على وسط البلد القديمة ونتعرف على الجرانخاس. والجرانخا بمعناها الحرفي هي مزرعة، وراح نلاقي منها كتير ببرشلونة، لأنه كانت الكافيهات قديما هي فعليا مزارع أبقار، وبيكون عندهم أعداد بيقدموا فيها منتجات بقرية طازة زي الحليب والجبنة وغيرها، ومع مرور الأيام صارت كافيهات. راح ندخل على أول جرانخا اللي هي الجرانخا دولتينية ونجرب عندهم السويثة. نبدأ على طول بالسويثة. هاي الحلويات اللي مع الميليندروس كنا شفناها في جيرونا. الميليندروس رح نجربها مع هاي على طول، نخلط فيه الشوكولاتة تحت مع هاي الكريمة. خلينا نجرب. هاي الكريمة كاتالانا كنا حكينا عنها بأي حلقة، بحلقة كاستيفويد لاروكا، وما أعطيناها حقها. هلا لازم نعطيها حقها. مميز جدا، بيكون حاطين عليها السكر من فوق وبحرقوه. السكر هذا بضله هيك وبتكسر. خلينا نجرب. من أروع ما يكون. شبيهة جدا بالكريم بروليه الفرنسية، لكن هاي أتوقع ما بيحطوا فيها فانيليا. أكتر إشي أو أكتر حلويات مميزة في كاتالونيا. بعيدا عن المطاعم، في شغل الواحد لازم يعملها في برشلونة. هاي الأسواق الشعبية اللي بسموها الميركادو، أو باللغة الكتالونية ميركات. كلها شغلات رائعة وطازة، لازم الواحد يجرب قد ما بيقدر، ويدور على محلات الأسماك اللي بيقدر الواحد ياخد سمك من عندهم ويطبخها مباشرة. خلينا نجرب السلمون. المنظر لحاله بيفتح النفس. نقول بسم الله على طول. البطاطا رائعة، لا يمكن الواحد يلاقي شيء فريش أكتر من هيك. نكمل جولتنا. نيجي للمطاعم على الإطلالة البحرية بأكل جدا جدا مميز. واحدة من مقبلات التاباس الإسبانية اللي بنعرفها الأخطبوط مع البطاطا. مع البيتشي كاتالانا اللي هي المي الغازية هنا في كاتالونيا المشهورة، مع بعض. ونروح نجرب الأكل العربي، بما إنه إحنا في إسبانيا وفي برشلونة. الأكل العربي، الأكل المغربي من مطعم المغربية، عندهم الكسكس والطاجين والشغلات الحلوة هاي. خلينا نفوت ونشوف شو عندهم. الطبيخ يا جماعة بضلوا غير، والأكل العربي. خلينا نحط هاي مع هاي ونقول بسم الله. خيالية والله العظيم، خيالية. الصحون لما بتنترك بهاي الطريقة يعني الأكل ممتاز. ألف شكر وتحية لمحمد سنو اللي عرفنا هذا المطعم تقريبا قبل سنتين. وتذكروا يا جماعة موقع محمد سنو لأي واحد بفكر يجي على إسبانيا لأي سبب من الأسباب، لازم يدخل يشوف الويب سايت. على الخطوة اللي بعدها. ألف شكر. شكرا اخي احمد، يعطيك العافيه. مرحبا بك. شتي عندنا المغربيه. تسلم، شكرا. السلام عليكم. شكرا. خلصنا الاكل المغربي وجربنا لحم الخروف الرائع عنده. خلينا نسافر ونروح على المطاعم الباكستانيه عند فيليج تندوري ونجرب هناك الدجاج. بمجرد الوصول لهم ببلش الواحد يشم ريحه الاكل وخلطه البهار الكتير، وبيبدا يتخيل قد ايه الاكل سبايسي.
كل الاكل هون رائع، الواحد بيحتار شو يطلب، لكن اليوم طلبت الدجاج المشوي، الموتن كراي والموتن برياني. الموتن هو لحم الخروف واللي بيعملوه هون بطريقه رائعه جدا. مع هيك صحن الوجبه اكتملت، ومع هذا الخبز النان كثير ناس بيعرفوه، هذا نان بالسمسم، في النان العادي ونان بالجبنه. الخبز هون غرام. اللي بيعيش في اسبانيا او باوروبا بشكل عام بيعاني من موضوع الخبز، بيفتقد لهذا الخبز. نقول بسم الله ونبدا غوص. الدجاج يا اخوان خلصنا من فيليج تندوري، المطعم الباكستاني الرائع هنا في برشلونة. مع كتر المطاعم اللي موجودة في برشلونة في كل شارع الواحد بيلاقي كمية مطاعم رهيبة، بيحتاج لمساعدة الناس. زي ما كنا شفنا المغربية اللي عرفنا عليه محمد سمنو، الفيليج تندوري هذا عرفنا عليه شاب باكستاني كان معي في التخصص في الماجستير، نبيل إقبال. ألف شكر وتحية، مطعم مثالي جدا. مع بداية الشتاء وين ما بيمشي الواحد في برشلونة بيلاقي الأكشاك تبعت الكستنة، بيسموها هنا كاستانيا، وبقمة الروعة. ثانية واحدة تأشير. في برشلونة في ناس كتير من أمريكا اللاتينية، وطبعا في مطاعم كتير، يبقى نروح وناكل التاكوز. 3 أنواع تاكوز، واحدة بالدجاج، واحدة باللحمة، وواحدة بلسان البقر للي بيحب. من مجموعة الخلطات اللي عندهم هاي مش حارة كتير ومش خفيفة كتير، خلينا واقعيين. الأكل خرافي خرافي، هذا المكان لازم اللي بيجي على برشلونة لازم يجربه. نختم مع آخر لقمة لسانات. الصلصة السوداء هاي شكلها مرعبة، بس نجرب حبتين. لا نارية نارية. خلصنا من التاكوز على اليابان. بكثير من مطاعم السوشي في برشلونة عندهم نظام البوفيه المفتوح، بيعطوا للواحد ورقة وقلم وضلوا الواحد يكتب رقم الطلبات اللي موجودة في المنيو، بيضلوا يكتب قد ما بده لغاية آخر اليوم. نظام جدا رائع بالنسبة لواحد زي بحب ياكل كثير وبيحب السوشي، خيار جدا جدا ممتاز. Gracias. خلاص الواحد انتفخ، انملى سوشي. نختم بهدول ونشوف اللي بعده. كنت مروح على البيت بعد السوشي والله العظيم بالصدفة شفت مطعم هندي عنده الجلاب جامون. اللي بيعرف الجلاب جامون بيعرف قديش معزتها عند الواحد. نقول بسم الله ونجرب. يا اخوان والله من الحلويات الرائعة جدا اللي بعزها بشكل كبير. أخيرا وصلنا لهذا المطعم ميزون كارني، يعني بيت اللحمة. وجبة واحدة اللي عنده إياها، ما في عنده خيارات. ستيك وزنها كيلو مع البطاطا والسلطة. عشاق اللحمة هذا هو المكان تبعهم. بيبدأ لنا الموضوع هيك عشان الواحد يسخن بهاي الباتيه من كبدة البط مع الخبز الصغير هاد. هيك الواحد ايش يجهز معدته لكمية اللحمة اللي رح تيجي. Muchas gracias. هاي بيجيب هون الواحد جريل لانه هاي ضخمة جدا والواحد بطلبها زي ما بده الطبخ، وبيستخدم الجريل عشان يطبخها عاد هو الواحد على كيف او يشويها. بس من وين بده يبدا الواحد؟ هذا السؤال. سامعين صوت الجريل؟
Manuel, thank you so much. What a great restaurant. Delicious meat, and it gets better with your energy and service in the restaurant. Thank you so much. Thank you so much. I really appreciate it. We try to I will come back again. I will come again for sure. new one, for Thank you so much. وصلنا هون على غراسيا، مطعم بلدي، مطعم عربي بالنسبة لي هو أفضل المطاعم، بيقدموا مناقيش بجودة عالية جدا كأنك قاعد بالوطن العربي بتاكلها. القعدة اللي هيك برا والخبز، يا الله الخبز. والأهم يا جماعة منقوشة الزعتر، هاي اللي هي نص زعتر نص بجبنة. الريحة يا إخوان، الريحة. ونختم بسندويشة الفلافل اللي أنا صراحة جاي عشانها. قبل سنتين آخر سندويشة فلافل. اوه اوه إذا بنختم حلقتنا حلقة الأكل، بتمنى تكون المطاعم والأكلات عجبتكم. بننهي من هون حلقتنا من عند الساجرادا فاميليا مع الأكل اللي دائما رح تضل هي المفضلة بالنسبة لي، أكل الوالدة. الله يعطيها الصحة والعافية ويطول بعمرها ويخلي لكم أحبابكم وأحبابنا. نشوفكم بأماكن جديدة في كاتالونيا وفي إسبانيا وفي كل العالم إن شاء الله. أديو.